سلام الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت لكم التقضيه ديال الشهر بعد واحد الغبرة ديال واحد الشهر كامل تقريبا ولا شهر ونص، شهر ونص تقريبا. العيا راكم عارفين و صافي. المهم راك عارفين الجو خاسر ما جيتش ليه بنادم، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. المهم نخليكم بلا بلا ونتوكلوا على الله. ديما كنقول لكم اللهم ارزقنا الكفافه والعفاف والغنى عن الناس، اللهم ارزقنا الكفافه والعفاف والغنى عن الناس، اللهم ارزقنا الكفافه والعفاف والغنى عن الناس. انا ديما كنحاول نبقى نجدد فيها باش الناس الجداد اللي بحال كيدخلوا معنا حتى هما يعرفوا ان شاء الله ملي غياخذوا الفلوس من الازواج ديالهم يبغيو يتقداو ديما يقولوا هذا اللهم ارزقنا الكفاف والعفاف والغنى عن الناس ثلاثة المرات. راه تبارك الله كطرح البركة مع هاد الغلا، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. راه واخا ما عرفت ما نقول والله العظيم راه بازل الترويج ديال بزاف. مازال صحاب المتوسط راهم مساكن، راهم شوية واكلين طق، ولكن راه اللي ما عندوش راه لا حول ولا قوة الا بالله. وتنتمنى ندعيو كاملين في هذا الفيديو الله يروينا ربي بشي شي ان شاء الله. يلا بسم الله على بركة الله. كما كتشوفوا معنا كنصور فيديو غادي اقبلوا على هذا الفيديو. غنبداو هنايا عندي اوني 260 تاع الكرو ديال العود، شي حاجة top واعرة ماكسيس ما نستغناش عليه، ديال جوج ترونس 260. هنا باقي عندي السكر لا عندي لا في كرتون ترمدين ولا في stock. المهم هنايا خديت جات زدتهم 130 ريال الوحدة، بحال قلتي 6 دراهم ونص الوحدة. هنايا عندي باندا ديال 9 ب 460 460. هنا خديت هاد الشهر ميدو كما كتشوفوا راه فيه 800 غرام. المهم كاين اللي ما كيعجبوش ميدو، مع هو مطيشتو ماشي حمراء بزاف غادي شوية الكحوله. انا خديتو ب 400 ريال. المهم تيبقى رخيص شوية على عيشه ولا ديليسيا ولا داكشي. هنا خديت الفرماج هاد الشهر، خديت ديال 96 كما كتشوفوا دايرة 1220 1220 ولا ما عرفتش 40. غادي نهز منها حتى هي شي جات نحطهم في كريطين رمضان وما باقي غادي ياكلوا وليداتي ان شاء الله هاد الشهر. هنايا ديال الصابونيه خديتها ب 8 دراهم، 8 دراهم ديال دوف. هنايا عندي هاد الفرماج الموتزاريلا اللي ديما تنوريه لكم، تيصدق صدق زوين زوين بزاف. هذا اللي فيه هاد اللوغو هذا ب l'orange ولا الليموني، كل واحد شنو كيقول البرتقالي. المهم راه زوين، هانتوما باش يبان لكم كيفاش داير. هذا رخيص وفي نفس الوقت زوين. مع هاد الغلا ما بقيناش كنقلبوا على شي جوده ولا نقلبوا على الرخاء. المهم هذا كناخذو ب 260 ريال، 260 ولا 240 بحال هكا. المهم فرق ديال درهم ولا. هنايا جوج ديال ال maïs، هادو هما اللي لقيت عندو كل واحد في جهة ب6 دراهم الواحد، 6 دراهم. هنايا عندي واحد 2 كيلو ديال سكر سنيده ولا سنيده حبيبات اولا سكر حبيبات ب10 دراهم. هنايا خديت تيت ديال الماكينة العادية كما كتشوفوا، خديت ABC 320 هذه ديال الكيلو كما كتشوفوا. انت ماشي هو نشوف لكم الوزن الصافي ديالها، ها هو 800 غرام، ما كاملش كيلو بصراحة. هذا 320، ولكن تيخرج. انا تنبقى نطور الماجيكس. هذا حتى هو 300، هذا 300 والاخر 320، نخلطهم بجوج. انا ما تنستعملش اريال، ما ريحته ما كتعجبش وليداتي، ما عندي ما ندير. هنايا واحد لانشونه كما العادة. ب 220 ريال، 11 درهم. كيلو ديال الجلوبان، كيلو ديال الجلبانه الخضراء نتوما كما كتشوفوا 280 ريال، 16 درهم، عفوا ماشي 16، 14 درهم. هنايا خديت واحد ال flan، خديت جوج، شنو هو الثاني؟ المهم نخليهم من بعد. انا خديت واحد كنور ديال البكري وكنور ديال الزعفران ضروري منه. نتوما كما كتشوفوا خديت جوج كنور ديال الزعفران. هنايا الملحة، هذه اللي جيت نهضر لكم عليها. هاد الملحة هذه راه كدير 15 درهم نص كيلو اللي فيها. بالنسبة اللي عندهم tension احسن ملحة تاخدي هي هذه. راه ما كتبانش مزيان مع الاضاءه، انا نحاول نوريها لك، راها حمراء غوزيه ماشي بيضاء. المهم هذه واخا تفوتي بعض المرات في الملحة راه ما كيوقع لك والو. اما اللي عنده tension خدا ملحة عادية راه كان ليه الله، راه مع هاد الامراض وهذه من الاحسن هذه. المهم لمالين tension، ملح الهيمالايا الوردي. شفتوا هذه راه فيها نص كيلو 15 درهم، راه كتدي وكتملح في نفس الوقت، راه شي شوية كيقضي. هنايا خديت نص كيلو الفول ب7 دراهم، شوف فول زوين. هنايا بلاتي هذا هو الاخر. هنايا واحد نص كيلو ديال كيلو عفوا متقوبه البكا، هذا السميد الرقيق كيلو. نحاول نحيدو راه كاع عمر ليا. شوفوا نكمل معكم التصوير. هنايا خديت واحد كيلو ديال السنطير. ما عارفين دابا الحال بارد شوية، راه ضروري في العشية ما كيبغيو هادشي ديال les pâtes وديال المعجنات. 240، 12 درهم. وهنايا كيلو ديال هاد les pâtes هو 12 درهم. هنا نص كيلو ب6 دراهم. شوفوا خديت هاد جوج نلوحهم في كراتين رمضان ان شاء الله. المهم اي حاجة شريتيها راه كتقضي اولا. المهم الا ما استعملتهمش راه نلوحهم في كراتين رمضان. بعض المرات انا كندير فيهم بسكوت هكا كتجي كيكة كتجي زوينة. هنايا 2 لتر د الزيت. شحال ولات واصله عندكم الزيت؟ ما تنساوش تقولوا لي في les commentaires. حنا دابا 2 لتر خديتها ب 760 هاد هاله. وهنايا خديت هاد الشامبوان دورو بحال هكا، هذا ديال l'aloe vera والبيض خطير، هذا راه داير 25 درهم. وخديت الكف ديال الماعن ديال الكيلو داير 13 درهم، 260 ريال. هنايا زدت واحد الخميره 130. وهنايا هاد الخميره هادي كنصحكم الا لقيتوها خذوها، شي حاجة top top واعرة. خميره البلدية شفتوها هي مجففة، كتاخدي واحد بحال هكا واحد القياس ديال هكا، كتخلطي شوية مع العجينة ومع الماء وكتخليه حتى تلغد ليه في شي اناء، ياك. ملي كتخليه حتى تلغد ليه كتبقاي تهزي منه وتخويه في العجينة، وكتزيدي شوية من هذه وكتزيدي العجينة ثاني وكتبقاي نفس العملية. خميره بلديه top. انا كندير من هذه وكندير من هذه شي شوية. المهم دايرة 160 ريال، زوينة زوينة راه فيها بلاتي نشوف. المهم الناس ديال بني ملال غادي تلقاوها في هاد الهري اللي عندهم طاحونه في التقدم، راه كيبيعوا كاع هاد المستلزمات. ما ذكرينش الوزن الصافي ديالها. المهم 160 ريال. هنا عرق السوس هذه 10 دراهم، هذا مطحون، هذا مطحون على زعما ما فيش لا مواد حافظه لا حتى شي حاجة. بغيتي يطحنوا لك قدام كيطحنوا، بغيتي بحال هكا جاهز عندهم راه هما اللي كيطحنوا 10 دراهم. بالنسبة اللي عندها التمريضه ولا تبيض السنان راها زوين، كتخلطي مع سينيال وكتبقاي تحكي بسنيناتك وردي عليا الخبر. هذه راه 10 دراهم. هنايا خديت هاد الطون هذا سقامري وصافي، خديته ب7 دراهم الواحد، خديت جوج. هنا خديت خمارة ديال الحلوى. ديما كان بحال هادو كنخليهم هكا للاستعمال، وهذه تنحطها في الكريطينه. عفوا سمحوا لي. كتشوفوا ب4 دراهم الوحده. هنايا كيلو ديال اللوبيا، كيلو ديال اللوبيا 440، واخا تتبان لكم صغيرة زوينة اختيار. وهنايا هذا ب 380، 400 قل 20 كما كتشوفوا. ايوا دابا وهذا خديتو ب 120 ريال. هنايا العطريه كما كتشوفوا، خديت هنا باقي عندي زدت ربع صغيره، خرقوم، سكينجبير، الابزار والكمون والقرفه عواد 5، هذه 5 دراهم القرفه عواد. هنايا خديت واحد البلاطو ديال البيض كما كتشوفوا، راه هازه منه شي حاجه. خديته ب 900 ريال، 30 ريال البيضه. هنا خديت 3 كيلو ديال القمح اللي بنخالتو، 160 ريال الكيلو. وهنايا هاد الشهر هذا خديت 25 كيلو ديال الدقيق، هذه راه دايرة غير ب 18% كما كتشوفوا وزوينه. بالنسبة للناس اللي كيخلطوا بحال هكا مع القمح ولا دي راه زوينة بصراحه. شنو اللي ما كيجيش باين؟ الا بغيتي تصاوبي مثلا مسمن بحال هكا، حتى المسمن عيل الوليدات وهذا كيجي فن، اللي عرف ليها راه كتجي زوينه. المهم خوتو هذه راه زوينه، وتنتمنى لا عجبكم la vidéo تضغطوا على زر like وتابوناو باش يوصلكم كل جديد. وصلتوا لهنا ما تنساوش les likes، رحمه لوالديكم. يلا مع اللقاء.